بسم الله الرحمن الرحيم. عنوان هذه الحلقة: الزراعة في الأراضي المقدسة في فلسطين فترة الحروب الصليبية من خلال كتب الرحالة الغربيين. هذا هو الكتاب من مؤلفات أستاذ فاضل، هو الأستاذ الدكتور محمود الرويدي، الذي عمل في جامعة مؤتة في كلية العلوم الاجتماعية قسم التاريخ، وهو معنا في الشارقة المشرقة العزيزة، وتشرفت بأن ناقش الرسائل للماجستير أشرفت عليها، فظهر علمه وتعلمت من ملاحظاته القيمة الثرية. الكتاب عمل قيم، ويؤكد على قدرة مؤلفه على أن يبحث في كتب الرحالة الأوروبيين وينقب، وبالفعل تناول العديد من الجوانب. قسم الكتاب إلى محاور: المحور الأول رحالة غربيون، المحور الثاني حدود الأراضي المقدسة في فلسطين ومناخها، ثم الإقطاع والاستيطان الصليبي، الأراضي الزراعية، الفلاحون، الأساليب والأدوات الزراعية، المحاصيل الزراعية، الصناعات الزراعية التحويلية، الثروة الحيوانية، المؤثرات السلبية على الزراعة في الأراضي المقدسة، ثم الخاتمة والمصادر والمراجع. لي طبعا إسهام في دراسة الرحالة الأوروبيين، وقد صدر كتابي عام 1992، وأعلم جيدا صعوبة استخراج الإشارات الخاصة بالزراعة من هذه المصادر. فواضح أن المؤلف الفاضل لديه الصبر والجلد، وأن يقرأ كل كلمة من أجل استخراج كل شاردة واردة خاصة بموضوع الزراعة. والكتاب عمل علمي قيم، وأهدى الكتاب إلى جامعة الحبيبة مؤتة السيف والقلم. هذا دليل على اعتزازه بجامعته، وقد التقيت به شخصيا في جامعة الشارقة، وتشرفت بأن شاركت في ترقيته إلى الأستاذية. إنسان خلوق وفاضل ودقيق ما شاء الله عليه، ودرس اللغة اللاتينية وحصل على كورسات في اللغة الإيطالية. هذا شيء طيب للغاية. تعلمت من هذا الكتاب القيم، وأدعو حضراتكم إلى الاهتمام بقراءته والاستفادة منه، فقد تعلمت أن المؤلف الفاضل. شكرا جزيلا.